السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هاد الفيديو ديالي، كما جيت لكم واحد الفيديو مغاير عليكم كل التغيير اخوتي. تحاجي شوية كما شفتوا خوتي، راه المدرسة معروف عليها القمل الخوت، وراه بنتي لقيتو فيها خوتي. راه ماشي دابا، راه هادي تاني علاج كنديرو لها خوتي. اللي قال لي شي وصفه كنديرها، البوماده ما نفعتش معاها، قلت علاش لا، سيري جيبي ليا واحد 2 دراهم ديال الصابون البلدي. شديتها خوتي ذوبتها، ما عنديش زيت لهنا، ما عنديش الزيت البلدية خوتي، درت غير الزيت الرومية وزدت عليها بوماده ديال فيرموغال وزدت عليها الخل اخوتي. وقلت علاش لا ما نشاركش معكم هاد الوصفة هادي، نشوفوا لعل وعسى جابت النتيجة. هانتوما شفتوا خوتي، كندير بحال كندير لها الترطيبه، كندهن مزيان، وفي نفس الوقت كنمشط بالمشطه ديال القرن. هاد المشطه هادي الرقيقة كما كنقولوا حنا، كنقولها مشطه القرن. هانتوما خوتي، وفي الاخير غادي نمشط مزيان، ولا كاينه شي حاجة تهبط اخوتي، وكنتمنى تكون شي حاجة وتهبط. انا راه كيحيرني غير بانها كتبقى تحك، صافي تنقول راه كاينه شي حاجة. هانتوما خوتي، في نفس الوقت هاد الوصفة كتعالج وفي نفس الوقت كترطب الزغبه خوتي كما شفتوا. هانتوما تبارك الله، زيد لنا محمد، شوف تبارك الله الزغبه ديالها كتولي. هانتوما شتا خوتي، اي ديروها لوليداتكم. هانتوما شوفوا الزغبه، هانتوما تبارك الله كتلمع الزغبه. هانتوما خوتي، وكنتمنى لكم تجربوا هاد الوصفة هادي. كما شفتوا انا دايرة الاحتياط ديالي، الا كهبطات شي حاجة نرد ليها البال. دابا غنبقى على هاد الطريقة خوتي، غنبقى نقسم وندير ليها في الدواء، وهادشي اللي كاين الخوت. حتى لهنا خوتي كما شفتوا داك الخليط كله دهنتو شعرها، شوف تبارك الله الشعر كي كيبان. حتى لحد هنا خوتي راني ما بان ليا حتى حاجة الصراحة، ما لقيت حتى حاجة دوري، ما لقيت حتى حاجة. كنت كنتمنى تبان ليا شي حاجة، حتى لهنا راه ما بان ليا والو خوتي، والله ما بان ليا. كنت بانت ليا شي حاجة والله حتى نشاركها معاكم. حتى لهنا راه ما بان ليا والو خوتي، والله ما بانت ليا شي حاجة. واقيلا كاينه شي حاجة خوتي، الا جاك الله يسمح لي. شاك حلا. ها نتوما خوتي، هاي ها نتوما خوتي بانت شي حاجة، شفتوها؟ قمله. راه النتيجة بانت. ها نتوما خوتي، وريتني. هاي ها نتوما خوتي لقيت وحده، مازال غيبان ليا، مازال غنمشط وغيبان. عجباتني هاد الوصفة هادي اخوتي، النتيجة زوينة. دوري قطع اسم محمد تنشوف شاخوتي، ومازال غادي فين يخرج العجب. هادشي غير قليل. هاد الوصفة خوتي راه رحمه ديال الوالدين، والله خوتي يجربوها خوتي. راه عطيتكم الوصفة، الصابون البلدي، واللي عنده الزيت البلدي يديرها. انا درت غير الرومية، اكتفيت غير بالروميه، ودرت البوماده ديال فيرموغال والخل. هادشي اللي درت اخوتي، وطليتو ليها مزيان. ودابا كنسرح لها شعرها، مادام انا كنسرح وداكشي تيهبط. هانتوما القمل الهاي وميت اخوتي، ماشي حي، ميت، راه ما كتحرك ما والو. يعني النتيجة مضمونه اخوتي ان شاء الله. شوفوا كيخرج الشعرة حتى دابا خوتي. اش غنقول لكم، راه الشعر القوي والكتيف والطويل ديما خوتي متعرض لهذا الشيء هذا، هذا الشيء طبيعي اخوتي. باش تقولوا لي علاش ساره بينتي ولا هادشي جاري به العمل اخوتي، غنكذبوا على بعضياتنا. كلشي هادشي فيه الناس، كلشي في ولادهم، ما فيش الكذوب اخوتي. سمعتوني اخوتي؟ انا ما كنخبيش عليكم الحقيقة في الدقيقة. عادي عندي هذا الشيء هذا، عادي اخوتي، عادي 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 نوريكم، حيت هذا الشيء تتعيشوا كل مرأة في بيتها مع وليداتها، الله يخليهم ليها. الانسان يحارب، حارب اخوتي، نحاربوا، الله يجازيكم بالخير. حاربوا اخوتي وداوي وليداتكم. انا نداوي وانتي تداوي والاخرى تداوي، ما غيبقاش اخوتي هادشي. الله يجازيكم بالخير، داويو ولادكم شعورهم وقلبوا ليهم. انا مزوقه فيكم اخوتي، هذا نداء اصحاب المدرسة اخوتي، قلبوا لوليداتكم شعورهم. واش انا نداوي والاخرى تداوي والاخرى تداوي اخوتي، غنحاربوه. الله يجازيكم بالخير. واش انا نداوي وحده ما تداويش؟ راه مشكل. انا داويت، اللي غدا تمشي تجيبوا ليا. الله يجازيكم بالخير الخوت، داووا وليداتكم وقلبوا وليداتكم واعتنيوا بشعور وليداتكم. الله يجازيكم بالخير. انا راه بنتي ما كنهملهاش، راه اللي كيعرفنا اخوتي راه ما كنهملش بنتي، راه بنتي ديما ماشطه شعرها، ديما غاسله ليها شعرها، ديما منقيه. ولكن هادشي منين اخوتي؟ منين؟ راه من المدرسة اخوتي. واش انا نداوي والاخرى ما تداويش؟ الله يجازيكم بالخير اخوتي، داويو شعور وليداتكم، اعتنيوا بهم، نظفوا لهم الشعر، راه تقهرنا. انا ماشي انا ما عنديش مشكل نخليه، ولكن راه من راه هو راه مزيان الشعر، كي داك الدم كيمص الدم الخايب، يعني حتى الذكاء كيزيد يعطي الذكاء للبنت ولا الدري. ولكن راه التعفنات داك الصيبان وداك الشيء راه كنخافوا منهم اخوتي. الله يجازيكم بالخير. هذا message للعيالات اخوتي، داووا شعور وليداتكم باش ما عندكم اخوتي، باش ما عندكم اخوتي قديموا. الله يجازيكم بالخير. انا دابا ما عنديش، قديت باللي كاين عندي في الدار، وهي النتيجة اخوتي جابت الحمد لله. انا غنحيد ليها وانا غنحارب شعر بنتي حتى ما يبقاش فيها الخوت. بشوية انا بشوية عليكم كيسه. الله يجازيكم بالخير اخوتي، داووا شعور وليداتكم. الله يجازيكم بالخير. وكان هذا message ديالي للامهات، وكانت هاد الوصفة انا اعتمدت بانني ندير معكم هاد الوصفة هادي، ما فيها والو، ابسط الحوايج. جبت 2 دراهم ديال الصابون البلدي، كانت عندي فيرموغا شحال دايرة 400 ريال، قسمتها على النص درتها، قديت اكتفيت كاع بزيت الرومية درتها والخل، راه كلشي موجود عنده في الدار، واكتفيت بها. وانتم شنو خرج الخير. ها خير، ها الهيبوش، ها القمل اللي بغيتو اخوتي موجود. ها القملات، شوفوا القملات قداش، ها شوفوا القملات، ها باقا كتحك. راه مشكل هادشي هذا، راه مشكل اخوتي، مشكل. وكان كان كان هذا هو الفيديو ديالي، نصيحة ديالي ليكم اليوم. الله يجازيكم بالخير اخواتات، اعتنيوا بالشعر د وليداتكم، الله يجازيكم بالخير. وهانتوما اخوتي راني هذا راه ثاني عيد اخوتي، راه صاوبتو ليها في الدار بيديا بالشيشوار، ما كانت فيها حتى حاجة. ولكن البارح في الليل البنت تكركرش راسها كركر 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 من هنا ومن هنا، عقت انا حدي كنشوفها كتكركر شعرها كنعيق، كنعرف بان كاينه شي حاجة. يلا خوتي، كان هذا هو la vidéo ديالي ديال اليوم، نصيحة بزاف ديال الامهات. الله يجازيكم بالخير، دخلوا فعلوا الجرس ولايكات اخوتي ما تنساونيش، واي جديد غنتواصل معكم اخوتي. الله يجازيكم بالخير، لايكات وكومونتيرات بحالكم، وراكم عزاز في القلب. كون ما كنتوش عزاز في القلب ما نخرجش نبين لكم بنتي ونبين لكم شنو فيها اخوتي. عندي نيشان وانا غنعوضكم ان شاء الله على الصراحة، وما كيهمنيش لا يخرج يكتب شي commentaire سلبي، ما كيهمنيش، حيت هادشي هذا كتعيشوا شحال من مرة. اي وحده كتقول لك وتا انا بنتي وتا انا. يلا خوتي، الله يجازيكم بالخير، وعواشركم مبروك اخوتي ولايكات. كما كتشوفوا اخوتي سولفت لها دابا شعرها، غنبيتو ليها اخوتي، ما نكذبش عليكم غيبات لها في شعرها باش لو كانت شي حاجة عاوتاني تزيد تهبط مع الغسيل. خليها نسولفت لها شعرها ويبقى. يلا خوتي.